السلام عليكم لي فان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله، وتكونوا في احسن الاحوال، ونهاركم يكون زوين والامسيه ديالكم زوينه، وايامكم تكون كلها زوينه وتكون كلها افراح. وكنبغيكم بزاف وكنموت عليكم، وشكرا لكم على التتبع ديالكم القناه ديالي. ودابا ان شاء الله غنديكم معايا واحد الدويره ان شاء الله للسوق. غنديكم نشوف السوق في الامارات هنا في الشارقه، السوق ديالها، وندورو فيه شويه وتفوجوا معايا فيه ان شاء الله. وكنبغيكم بزاف وكنموت عليكم، وكاين شويه الصهد ماشي مشكل، غنخرج اليوم بالنهار وهانتوما معايا وهانتوما متابعيني. خليوكم معايا، ما تزابطوش، ما تنساوش لي كومونتير وبارطاجيو الفيديوهات ولي لايك. ما تنساوش لي لايك باش الفيديوهات شويه يطلعوا للناس الفيديوهات ويدخلوا. ما تنساوش لي لايك، وكل شيء عليكم نتوما، وتبارك الله عليكم. كنبغيكم وكنموت عليكم. المهم خليوكم معايا، ما تزابطوش، نهضروا في السوق. احنا جينا الخوت، ها هو السوق، هو هذا. انتم السوق الجبيل، احنا دابا غادي داخلين ليه وانتم معايا. غنوريكم الدخله ديالو، هي هذه البلاصه ديال اللحم وديال الدجاج وديال الحوت. غنتعربن اليوم الدجاج واللحم والحوت. هانتوما هذه بلاصه خاصه غير باللحوم وبالشي يعني. هاد البلاصه هنا ديال صحاب الخضره والديسير وكل شيء. هانتوما كيف ما شفتوا معايا، هنا كاين الخضره، كاين الديسير. هذا سوق كبير هنايا في الشارجه. نتوما تبارك الله كل شيء طري، كل شيء هو هذا. كان نتوما النعناع، كرافس، كل شيء كاين، كل شيء موجود. خضره نقيه. هانتوما الرجله، هي الرجله ديال المغرب. هانتوما الفلفله الحاره. لي فان زوينين، حنايا تقدينا وحنا خارجين غادي للطوموبيل. هانتوما كيف ما شفتوا معايا، راكم شفتوا معايا السوق كيفاش داير. هانتوما ها هو السوق كما وريتكم في الاول. ايوا هانتوما معايا، وغنكمل معكم النهار ديالي وتشوفوا اليوم كي غيدوز عندي. وشكرا لكم، وخليكم معايا وما تزابطيوش. خوت خدينا القرعه، وبقى لنا واحد القرعه الرطيليه كاينه هنا في الجمعيه. ننصحكم اللي في الامارات ياخذوها من الجمعيه، قرعه مغربيه زوينه زوينه زوينه، وعرفتي حلوه، والمذاق ديالها يا سلام يا سلام. ما لقينا كاينه في السوق، خدينا القرعه الاخرى، ولكن القرعه الرطيليه كاينه هنا زوينه. خليكم معايا نوريكم. نتوما ها الخضره اللي في الجمعيه هي هذه، ولكن الخيبه اننا ما لقيناش القرعه، لقينا غير هذه. كاينه ها هي، والله تعرفتي بحال ديال المغرب. بلاش ندور عليكم من الجناب. هانتوما القرعه الرطيليه اللي في المغرب هي هذه. نسحبوا راسنا ما لقيناش. هانتوما الخضره اللفت، كلشي موجود هنايا.
هانتوما حتى هادي كاينه في الجمعيه، كاينه هادي وكاينه هادي حتى هما كيتشابهوا، ولكن هادي احسن. هادي خديناها من السوق وجينا للجمعيه على قبل هادي حيت ما كايناش في السوق. هادي زوينه مشيت فين ثم خدينا هادي ثم ورق العنب فريش ثم طماط سوكيز من هانتوما الباميه، حنا كنقولوا لها الملوخيه. زوينين كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. دابا كنتمشى في جنب البحر وغادي نبقى غادي ونهضر معاكم وانا في جنب البحر. حنا هانتوما البحر في جنبي. المهم قلت علاش لا ما نشاركش معكم هاد الخريجه هادي ديال الليل. كيف ما شفتوا معايا كنا في السوق، جينا وجمعنا وتغدينا، ودابا انا راني خارج كنتمشى ليا شويه على رجيلاتي، نسرحوا شويه رجلينا. البحيره ورايا انا غنطلع دابا، وقلت علاش لا ما نتحدثوا شويه ونهضروا واش كتعاودوا. وكنبغيكم بزاف وكنتوحشكم بزاف، وكنبغي خاصني يعني انا خاصني كل نهار كل يوم خاصني يعني ندير عليكم ندير زعما شي فيديو باش تبقاو تشوفوني ونشوفكم. واخا المهم كنشوفكم كتفرجوا في الفيديوهات كنعرفكم كنشوفكم بحال كنشوفكم. ايوا حنا راه دابا هبطنا هنايا. هانتوما هاهي البحيره هي هادي، كاينين الناس كيتمشاو يعني. ايوا خليكم معايا، الا كان شي حاجه غنشاركها معكم، وضروري ان شاء الله يكون ديما الجديد معكم. كنبغيكم وكنموت عليكم، وما تنساوش تبارطاجيو ولي لايك باش الفيديوهات يبقاو يطلعوا. المهم خليكم معايا، لا تشوفين ما تزابيوش. هنايا هاد البلايصه ديال الدراري الصغار فين كيلعبوا في جنب البحيره. ما عنديش كون كانت شي حاجه ديال الكبار، ندير راسي مع العقل يضحكوا عليا، نطلع ندندن لكم في دوك اللعيبات في هذا ديال الدراري الصغار يبداو يسحبوني الطيت. ما كاينش شي حاجه ديال الكبار. دونك كون كانت كون طلعت هادي غنخاف، ما نقدرش نطلع فيها، هادي نخاف. طلعت الفوق تبدا تمشي وتجي بحال هكا، تمشي وتجي غنخاف نبدا نبكي ليهم ويهبطوني. هانتوما البحيره منين دايزه، الله على منظر الله. شوفوا هانتوما هي هانتوما بنايات. دابا انا هنا غندوز للجهه الاخرى من اللي هي. ايوا خليكم معايا، اجي نمشيو للجهه الاخرى من اللي هي. حنا غاديين لازم نطلعوا من هنا، غادي نطلعوا من هنايا. ها انتوما حيت ضروري الا بغيتي دوز للجهه الاخرى من اللي هي ضروري تطلع من هنايا. انا غنطلع من هنا وغنوريكم المنظر كيفاش داير. هنايا هذا الفوق هاني، هي البلاصه اللي وريتكم ديال الدراري الصغار. الدراري كيتباوتوا. شوف المنظر هنايا. ايوا لازم دوز من هنايا وتمشي ثاني حتى لقنت لهيه وتهبط. المهم خليكم معايا. دابا انا دخلت لهنايا للقصبه تمشى فيها حتى هي. هانتوما منين جيت من لهيه ها هي القصبه، نتمشى شويه ونوريكم ونكتشفوا شنو كاين. ايوا خليكم، الا كان شي حاجه راه غنشاركها معكم ضروري ومؤكد، حيت نتوما الزوينين ولي فان ديالي. هما كاينين هاد النافورات هنايا. هذه بلاصه الدراري الصغار كتكون فيها الماء. هانتوما كتكون فيها الماء هنا وكيلعبوا فيها، كيبقاو يلعبوا الدراري الصغار، وبدا يطلع الماء يطلع من تما
هانتوما. والمهم هذا هو الفلوق ديالنا، ونتمنى يعجبكم وتبارطاجيو بلي لايك، وكنبغيكم بزاف وكنموت عليكم، ونتمنىكم تبارطاجيو لي لايك لي لايك لي لايك ولي كومونتير ديالكم الزوينين. ونتلاقاو ان شاء الله في فلوق جديد في نهار زوين وانتم معايا. ما تنساوش بارطاجي. نتلاقاو في نهار اخر ان شاء الله في فلوق جديد. كنبغيكم وكنموت عليكم.